مساء الخير، احب ان احنا النهارده نتعلم الاشياء اللي ممكن نجدها على السفره واحنا بناكل. انا جهزت كده فطار، ولو ان انا دلوقتي بعد الظهر، بس يعني نتخيل بقى الحاجات اللي هنجدها على السفره وانا بفطر. اولا بالالماني لما انت تقول عندي، يعني مثلا انا عندي طبق، تقول بالالماني ich habe. habe اللي فيكم يتكلم انجليزي هيفهم، لان هاب زي هاف، الفي اللي هنقولها بالانجليزي اي هاف، بالالماني كثير ما تجدها باء، اي هاف ايش هاب، هاب هاف ايش ايش هاب اي هاف. اللي ما بيتكلمش انجليزي يحفظها، ايش هاب، ماشي انا عندي. طب لو انت عندك هقول لك دو هاست، Du hast, ich habe. Okay? طيب، بص لي بقى. Ich habe einen Teller. Einen Teller. طبق. Ein, دي كلمة تاني واحد أصلا. Ein, يعني تاني طبق واحد. عندي طبق. لو عايز تقول عندي الطبق لازم تعرفها. تقول ساعتها ich habe den Teller، بس مش هنعقدها، هنقول ich habe ein Teller غير معرفة، ein Teller طبق من دون ألف ولام. ich habe einen Teller. طب ليه بنقول einen ما نقولش ein Teller؟ لأن Teller دي مذكرة، لما تكون مذكرة بنقول einen، ولما تكون مؤنثة زي الشوكة بنقول eine. يعني ich habe einen طبق und ich habe eine Schoke. نتعلمها بقى بالألماني. ich habe einen Teller. ich habe eine Gabel. نحب بقى نتمرن مع بعض. لما انا اقول لك ich habe كذا كذا كذا، ترد عليها تقول لي du hast. ماشي. Ich habe einen Teller. ترد عليها تقول لي ايه؟ Du hast einen Teller. حلو؟ هقول لك Ich habe eine Gabel. تقول لي ايه؟ Du hast eine Gabel. Ich habe ein Messer. تقولي مثلا يعني سكينة، مسا، تقولي du hast ein Messer. الله، ايه ده؟ ein Messer، einen Teller، eine Gabel. ده ايه العقد دي؟ لان المذكر einen Teller، المؤنث eine Gabel. طب اللي له ذكر ولا انثى؟ das Messer، بنقول ein Messer. حلو الكلام ده. ein Messer، eine Gabel، einen Teller. طيب نستمر. ich habe einen Löffel. ich habe einen Löffel. Tole، du hast einen Löffel. جرب معايا من الأول. Ich habe einen Teller. Du hast einen Teller. Ich habe eine Gabel. Du hast eine Gabel. Ich habe ein Messer. Du hast ein Messer. Ich habe einen Löffel. Du hast einen Löffel. وناخد في الفيلم ده كمان حاجتين اتنين. شوف المعلقة دي كبيرة والمعلقة دي ايه؟ صغيرة. المعلقة الصغيرة بنقول عليها تي لفل، لأن بنقلب بيها تي الشاي. اهو الشاي تي
تي لفل لان بنقلب بيها الشاي في الكوبايه، او تقول عليه ايه ein kleiner löffel، لفل صغير. كذلك بقى الشوكه، ادي الشوكه الكبيره وادي الشوكه صغيره. ما بنقولش على الشوكه صغيره تي جابل، شوكة شاي ما تنفعش، بنقول عليها eine kleine gabel، شوكة صغيرة. لاحظ عليها بنقول ايه kleine gabel لانها مؤنثة. واشكرك، وقريب جدا هنعمل الفيلم بعديه.